لقيتوها؟ لا. شنو؟ لا؟ حنين وين ضيعت البنية؟ وين كان بالك؟ وين؟ هذه اللي تصيحين عليها. يقول لا صيحين، يقول لا صيحين، عبالك ما غلطانة من ساسه راسه. غربين غربين عمه، انا ضيعت بنتي، انا ضيعتها. لا تسوي شو نفسك علي، لا تسوي. انت ضيعتيها ولا انت؟ لك ابني كرم وين؟ اخذوا اقوال حنين وطلبوا من عنده يبقى. انا راح ارجع له. اروح وياك. لا يابا وفدوى عينك وين تجي؟ خليك انت هنا بلكي احد يتصل شيء. تقصد يعني واحد يتصل؟ شاكين بديمه خطفت. يما يما يما، ولك يحيى البنية مخطوفه، ولك يحيى البنية مخطوفه. يما ولك حنين البنية مخطوفه، قرة عينك حنين، قرة عينك حنين. ولك يما يما يابا، اهدي، راحت بنيتي، راحت بنيتي يابا، يابا راحت بنيتي. شلون انت شلون؟ ليش ما جبتها وياك؟ ها؟ ليش ما جبتها وياك؟ ليش ما تجاوبني انت؟ ليش ما تجاوبني؟ احكي وين راحت؟ وين راحت؟ شو تسوي هسه هي؟ ليش ما جبتها؟ ليش ما تجاوبني انت؟ احكي كلام. خلاص خلاص كافي كافي كافي. انت لو تهمك بنتي كان ما راحت من ايدك. كافي كافي علي، جيبوها ترجع، يا رب ترجع، يا رب ترجع. كافي علي علي. يا رب ما على لك ليش؟